التكامل بين مصر والسودان موضوع قديم جدا. تعتبر عملية التكامل الاقتصادي بين مصر والسودان من أهم الأهداف التي يتمنى الشعبين الشقيقين تحقيقها، لما لها من أثر كبير على التنمية بكل أشكالها. ويعتبر السودان هو العمق الاستراتيجي لمصر، فماذا يريد المصريون من السودان وماذا يريد السودانيون من مصر؟ كان هذا هو موضوع الندوة التي أقيمت بمركز الإسكندرية للإبداع. هذا سؤال هام يأتي في إطار المحاضرة التي كنا نخطيها الآن عن العلاقات المصرية السودانية حاضرها ومستقبلها. وفي واقع الأمر عندما نتحدث عن هذا الأمر فإننا ندرك أننا كما لو كنا نتحدث عن دولة واحدة، جزءها الجنوبي اسمه السودان وجزءها الشمالي اسمه مصر. وعلى مر التاريخ الحديث كانت الدولتان متكاملتين سكانيا من خلال المصاهرة ومن خلال انتقال السكان من الشمال للجنوب ومن الجنوب للشمال ومن خلال العلاقات التجارية، ولعل في ضرب الأربعين ما يمثل ذلك، والذي كان يصل بين السودان الشمالي ومصر وأيضا بين منطقة دارفور ومصر. فيما يتعلق بماذا تريد مصر من السودان، مصر تريد كل الخير للسودان وتنظر إليه على أنه منطقة يمكن أن تتكامل مع مصر، ويتحقق من خلال هذا التكامل ما يعرف بالمصالح المشتركة. والعلاقات التاريخية بين الدولتين تعد محورا لهذه المصالح المشتركة. وكلمة التكامل ليست جديدة ولكنها قديمة منذ سنوات ومنذ عقود عديدة ونتحدث عنها. وهناك أبرز مثال عليها هو اتفاقية الحريات الأربع: حرية التنقل، حرية التملك، حرية العمل، وحرية الإقامة. وإذا نفذت هذه الحريات الأربع يتحقق التكامل تلقائيا بين الدولتين. الأمر الآخر أن نهر النيل يمثل محور التكامل بين الدولتين، على أساس أنه يمكن استغلاله في زراعة مشتركة. ولعل ما حدث أخيرا عندما ذهب وفد شعبي إلى السودان يمثل ثورة 25 يناير ووجد حفاوة بالغة، وجد أن السودانيين على استعداد لأن يخصصوا 1,000,000 فدان لكي يزرعه الشباب السوداني والشباب المصري، بل إن الرئيس السوداني ذكر أن لكل شاب مصري 5 أبدنة. كل ذلك جهود متميزة، ولكن نستطيع أن نقول أنها في حاجة إلى أن توضع باتفاقية واضحة محددة المعالم تحدد التزامات وواجبات كل طرف من الاطراف، لدرجة ان احنا حتى لو كنت اخوات تحاسبوا، احنا اخوات. ولذلك عايزين نضع هذه الاخوة وهذه العلاقة في اطارها الحقيقي الفني القائم على اساس علاقات مشتركة تحقق المصلحة لكلا الشعبين، السودان في الجنوب ومصر في الشمال. موضوع التكامل زي ما قلت حضرتك موضوع قديم جدا. لماذا لم يتم اتخاذ خطوات ايجابية في هذا الموضوع؟ هل بسبب عدم صدق النوايا ولا ايه الاسباب بالظبط؟ يعني سيادتك ذكرت في اخر السؤال عدم صدق النوايا، لان فكرة التكامل مرهونة بما يعرف بالارادة السياسية لدى صناع القرار في الدولتين، الارادة السياسية في مصر والإرادة السياسية في السودان. أعتقد أن إذا كانت الإرادة السياسية ميالة إلى تحقيق التكامل كان قد تحقق، وذلك منذ عصر النميري والسادات. ولكن عصر الرئيس السابق ربما لم يكن متحمسا لهذا التكامل، خصوصا بعد 1995 عندما تعرض الرئيس السابق لمحاولة اغتيال، وتبين أن الذين دبروها كانوا في السودان ورفض السودان تسليمهم لمصر. فمن هنا حصلت نوع من أنواع الفجوة او الجفوة، وكلتاهما صحيحتان بين الدولتين. وايضا هناك امور اخرى مرتبطة بالحكومة العسكرية في جنوب في السودان، التي كانت احيانا على علاقة جيدة بمصر واحيانا على علاقة سيئة. وبالاضافة الى ذلك ان حربها مع الجنوب جعل لها علاقات مع دول اخرى، حتى وارتكبت كثير من المشكلات مع الجنوب، حتى ان الرئيس السوداني اصبح المحكمة العدل الدولية عايزاه وبتعتبره متهم. مشكلة انفصال الجنوب ومدى تأثيرها على مصر مشكلة مؤكد انها ستؤثر على مصر لاعتبارات عديدة. اننا كنا نتعامل مع دولة واحدة هي السودان، اصبحنا نتعامل مع دولتين، مع حكومتين، مع بلدين. لكن في واقع الامر المشكلة ليست جسيمة، لان جنوب السودان دولة مغلقة او حبيسة. علاقتها مع مصر لابد ان تكون قوية لصالح جنوب السودان،
كما ان علاقته الثقافية والعلمية علاقة وثيقة من خلال عدد كبير من جنوب السودان كان يتعلم في مصر. ومصر وجامعة الاسكندرية لها فرع في جوبا في جنوب السودان، ولها مشروعات علمية في جنوب السودان، وهناك مشروعات اخرى ستقوم بها مصر من خلال انشاء مدارس ومن خلال انشاء مستشفيات مع جنوب السودان. ومن ثم فانا واثق ان جنوب السودان لن يسبب مشكلة ما لمصر، لانه في جميع الاحوال مسؤول عن حوالي 13% من مياه النيل، وربما كانت العلاقة الوثيقة بيننا وبين جنوب السودان ستزيد هذه النسبة وتزيد ما يرى بحصاد المياه في جنوب السودان في المستقبل. فلا خوف يجعلنا ننزعج من جنوب السودان.